السلام عليكم، مساء الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال، ونرحبوا بكم في قناتي، قناة بنت العاصمة ديزاد. الحاجة الأولى، إذا كانت عجبتك القناة ما عليك غير ديري لها اشتراك والتفعيل الجرس باش يوصلك كل ما هو جديد، وماذا بينا تشاركيها مع ناسك وحبابك باش تعم الفائدة للجميع. قناة تحفيزية، قناة صدق ومصداقية، وحنمد لكم كلش من قلبي. دائما مع تحضيرات رمضان، تشوفوا على بالي بلي راني نحط des vidéos شوية يكونوا des fois يكونوا retard، mais لا غالب parce que انا خدامه برا وخدامه في الدار وما عنديش الوقت وغير وحدي، ما عندي خدامين معايا في l'atelier وزيد في الدار وحدي، mais لا غالب. هنا كان جاب لي القارص parce que انا شهر رمضان الكريم ما نشربوش كامل les jus تاع برا، عندنا غير القارص تاع في الدار. واش درت له؟ غسلته مليح مليح وقشرته كيما شفتوا معايا في الاول فيديو. قشرته ونخبيهم هكاك حبيبات، وين نحتاج نجبد حبيبات ونخدم بهم العصير تاعي تاع الليمون. Donc الا كنتي معنا في القناة حتشوفيني الطريقة كيفاش نخدم في رمضان، الا كتب ربي كنا من حيين تشوفي كيفاش نخدم القارص تاعي ولا الشربات تاعي. وهنا كنت جبت حبيبات تاع قرنون parce que علاه يشد الوقت في رمضان وكان هكذا نقطع حبيبات باش نخبيهم لرمضان يجوني ساهلين. هادوك toujours نهار يجيب لي القارص، كي يكون عندي القارص باش هذاك القشور نستغلو ما نرميهش باش نقي به القرنون تاعي. واش درت؟ حكمت قشور شوية قشور تاع القارص وزدت معاه حبه تاع ليمون كاملة complet، رحيتها بال bras mixeur ودرتها مع الماء هكذا باش نحط القرنون تاعي يبقى القرنون ابيض ما يكحليش ويبقى على حاله يبقى شباب. Voilà. وبعند عندنا تانيك هاد الخلطة نزيدو نسحقوا منها في الايام الجاية ان شاء الله ندير لكم la vidéo عليها كيفاش واش ديري بها خلطه عجيبة تنقي بها امعناتك. Voilà، خبيه وما تندميش عليه. على كل حال كنت حطيت الخلطة في الانستغرام والناس جربوها وعجبتهم، ما عليا غير نحطها لكم فيديو هكا باش نهار اللي تحتاجيها ترجعي ليها. Donc هاد الحبيبات قارص باش يشدوا لي كامل شهر رمضان، حيشدوا تقريبا شهرين. كنت غسلتهم مليح ونشفتهم، وحاولي تخيري الحبة تاع القارص تكون يابسة. درت لها هكذا في ال papier، يعني ورق الماس هذاك اللي نديروه كي نطيبوا البوراك ولا باش يشرب لنا الزيت، ديريها فيهم. بعدا تزيدي لها الورق الالومنيوم، تغطيها مليح وتزيري عليها باش ما يدخلهاش كامل الهواء، وهكذا وين تحتاجي تجبدي حبه ورايحه تشد لك مده طويلة. وعن تجربه جربيها، الا شتي روحك هكا باش ما تريسكيش بالقارص جربي حبيبات وشوفي. Donc هنا نروحوا الوصفة تاعنا خفيفة ظريفة اللي هي مقارون بالصلصه البيضاء. انا كي نكون مشغولة هذا يسلكني بزاف بزاف parce que يوجد في دقائق صغيرة بزاف. على بالي بلي la vidéo هذه راهي بزاف retard، بصح mais لا غالب كنت خدامه في الحانوت مع الخدمة تاع الناس ونزيد نجي لهنا ال ménage وكاع والمونتاج يشد الوقت. ان شاء الله حنحاول قدر ما استطعت ما نطولش عليكم في les vidéos، ويعني كل فيديو يجي في وقته. هنا حكمت حبه، درنا السباغيتي تاعنا يغلي كيما العادة مع شوية تاع الملح وشوية تاع الزيت باش ما يجيش معجن، وراكي حطيبيه demi-cuisson، ما طيبيهش مليح مليح باش ما يتعجنلكش. وهنا درنا حبه تاع بصل درت لها معاها الزيت وخليتها تتقلى وتدبل. بعد ما كان دبالت البصله تاعنا نروح نحط عليها dinde hachée. تحبي ديري بال viande hachée، تحبي ديري بال dinde، تحبي ديري ب les champignons، كيما تحبي انتيا اللي حبيتي ديريها ديريها. ونخلوه ياخذ وقته في التحماص، ما درتلو والو حتى épices parce que علاش كي ديري له الملح رايح ال dinde هذاك تاعك يتكور ويولي كتلة كبيرة. Donc انا حبيتو يجيني مزربع، درت الفلفل الكحل ودرت الملح ودرت راس الحانوت ودرت تابل الدجاج، تقدري ديري تابل الدجاج تقدري تستغني عليه. وضفت عليهم كاس تاع ماء، ماشي كاس كبير، هاوليك كاس تاع اتاي، ضفت عليهم وخليت هذاك اللحم تاعي يتشرب كامل التوابل اللي درتها. ونغطو عليه ونخلوه يبقبق شوية. يعني وصفه خفيفة ظريفة وزيد بنينه، الاطفال يموتوا عليها. هكذا شوفوا راه تشرب معانا كامل les épices تاعهم، جا هايل جا خفيف. donc واش راح ندير له؟ راح ندير له كاس تاع كريمة السائلة خاصة بالطبخ، ونزيد نضيف عليها نص ربطه معدنوس وكمية لاباس بها من الجبن. انا نستعمل الجبن هذاك تاع البيدون، يعني نحسه اقتصادي والسعر تاعو في متناول الجميع وزيد بنين. voilà. نخلطوهم مع بعضهم كامل ونحطوهم ياخدوا غليه ولا زوج، يعني باش هادوك المكونات اللي حطيناهم كامل يتجانسوا مع بعضهم، وال dinde hachée تاعنا يرفد كامل البنه تاع الكريمة وتاع الجبن. هكذا نغطوهم نخلوهم ياخدوا شوية. بعد ما غلى مليح ويعني وصل القوام اللي راني حباتو، هكذا نجو نضيفو عليه السباغيتي تاعنا اللي كان بعد ما كان طاب. juste كي طاب صفيتو شللتو بالماء بارد باش يكوبي la cuisson تاعو، كوبيها كامل باش ما يجيناش معجن، parce que علاه حيزيد يغلي شوية هنايا، حيغلي غليه زوج هنا شوية يجينا سوا سوا السباغيتي تاعك، سواء كانت سباغيتي ولا المقارون، toujours تشلوها بالماء بارد juste كي تنحوها من النار، باش هكذا ما يجيناش معجن ويجي بزاف بنين ويجي بزاف هايل. donc هكا نخلط مليح، نحاول هذوك المكونات كامل ندخلهم مليح في السباغيتي تاعي، وهكذا تحصلنا على الشكل تاعو النهائي. شهيتكم في الجنة خياتي. درت له المرحلة الاخيرة واللي هي تزيين، رابيت عليه شوية فرماج، تقدري تستغني عليها يعني ماهيش ملزومه، ودرت له وريقه تاع معدنوس للتزيين فقط. donc نقول لكم جا خفيف وجا بنت وهايله، واللي كانت تحب جوز الطيب تقدر تسكرفجلو غير هكذا شوية تاع جوز الطيب من فوق، ولا ما تحبهاش تستغنى عليها. بجوز الطيب تاني يجي بنين، انا ما كانتش متوفرة عندي ما درتلوش. هذا هو الشكل تاعو. ان شاء الله الاطباق تاعنا يكونوا عجبوكم. ودوك حبوباتي نقول لكم تهلاو في روحتيكم، صحة فطوركم، تلاقاو مع.